السلام عليكم ام رانيا، الله يحفظكم. نتمنى نكون طنشتكم بعدا شي شوية. الله يرحم الوالدين. قال لك السيدي واحد الراجل جالس هو ومرته، هما مجمعين ومعشطين بخير وعلى خير. هو يدخل ولده، عنده واحد الولد خطير. قال ليه با با، قال ليه نعم ولدي. قال ليه سلمت عليك خالتي سعيدة. قال ليه شكون خالتك سعيدة؟ ويجري عليه، نط المرأة تدابز هي وياه، فين تعرفها سعيدة؟ قال انا ما تعرف لا سعيدة لا والو. سوليه، ناضت عنده وهي تقول له اجا ولدي فين عرفتي انت هذا سعيدة هادي؟ قال لها امي انت راك تنتفرج في واحد القناة، قال لها فرنسية، وسمعت واحد المهاجره قالت ليه تنسلم على المغاربة كاملين اللي في المغرب. والله الا عاوتاني هادي. دابا هو سمع المرأة في إذاعة تتسلم على المغاربة تيسحب تتعرف با. واعرة عندك هادي واعرة. والخوت الله يرحم لكم الوالدين، اللايكات اللايكات.